String art أو فن رسم بالخيط هو نوع من الرسم، but instead of using the brush and the colors to paint, we use the nails and the threads. Flowers in a jar لأنه بلشت بهيدي ال concept ولأنه أنا بحب ال simplicity تبع ال flowers بال jar. بلش أول شيء إنه بنقي أنواع الخشب اللي بستعملها، بستعمل الطبشور أو قلم رصاص لأرسم، بعدين بدقها بالمسامير، وال third step بتكون الشغل بالخيطان. أمرار اللوحات الصغيرة بتاخد معي 3 ساعات، أمرار في لوحات بتاخد أيام، حسب قديش كبيرة، قديش فيها details، قديش complicated. أنا بحب كل ما كان فيها تفاصيل أكتر رسمة، كل ما بحبها أكتر. كتير بركز على التفاصيل الصغيرة، ما بخاف إني أجرب شي جديد.